كوتله بعد نص ساعة للفطور، انا طابخه، اذا كليتي من الفطور فقرك. رايح اسوي عاد بنكه، جانا الصيف كتلنا الحر، بس صبر علي حد ما اجي ويأذن ونتعشى، ماشي؟ يا امي، شنو انت؟ شبيكم شبيكم؟ صاير طالع علي؟ شنو العلاقة؟ روحي سوي بنكه، روحي، لا تبع علي مشاكل طرايب. شنو انت تنظروني؟ انا اروح عن جو انام، احسن لي. حبيبي يا مسافر، مو هنا. حلو، خلنا نسوي لي لعبه وياها، اذا ما خليتك تقتلها كتلي. ليش هاي وينها؟ وديتها وجيت. هاي ما شني؟ السمكة، ولك هاي سمكة كلتها. ولك تعال من الاخير، الحكي قبل لا طبيت جوا. انا توني طبيت البيت ما لقيتك، لقيتك هذا سمكة ومحضر الخبز. روحي شوفيها يا عمي، روحي كل سمكتك، شو العلاقة؟ انا عباس ما اظل بالبيت هنا، انا شلت اللي انت يضرب راسي. يما، لقيت هناك بالغرفه، قلت هاي بزنها تاكلها وانا دنامن على مود اقعد بعد شوي وطلعت اياها. هذا كذاب صدق قلبي، ما هذه بالعربي. وليش بنت الكلب، بنت النعال، انت مو فطره، انا صايمه، تعبتيني ليش؟ ما يفيد الحكي، ما يفيد الحكي.